مساء النور. عسلامة. هاي. كيف حالك؟ كيف حالك؟ هاي. هاي، انت منيحة؟ من؟ شو؟ رؤوف، رؤوف. لا تأتي، لا تأتي. كيفك؟ انت شكون؟ كيف انت شكون كنتي تبحثي عني؟ ليش شو؟ يا ريتني ما بحثت عنك. ليش؟ شنو؟ خلينا نشوف عينيك، خلينا نشوف عينيك. لا لا، ما بريد. ليش تشوفين؟ شبك؟ شنو؟ قالوا لي انك تبحثين عني. لا. كذب. يكذبوا عليك يا رؤوف يا الزيا. ليش تكذب؟ ليش؟ شبك مانيك؟ شنو هذا؟ شنو؟ شو قلت؟ رؤوف يا الزي. لا. شنو برك لبس لي شميز نتاع جدي. منين جبتها الشميز؟ ما عجبك ال look، ال outfit؟ اخيب. فما واحد يشري شميز هكا كاروات نتاعها كل carreau لون. نعم نعم، هذا style، هذا style جديد. تشري deux chemises يعطيوك شميز بلاش، هذه الشميز اللي بلاش. ليش كلام كده فريال؟ ليش والله كلام كده؟ شنو ما عجبك style؟ ما عجبك style تاعي؟ ما عجبني. ايش ليش؟ ليش؟ هو حلو. عربية ولا style حلو، حلو، هو حلو. ما نعرفش كيفاش عرفت، اما style هذا يمشي معاك الصنديل. عرفتوا الصنديل نتاع الاساتذة؟ عندي صندال. عرفتوا الصنديل اللي لبسوه الاساتذة؟ نعم نعم نعم. ما عجبك ال outfit؟ بالله مرة مش زمر، جيب لي رؤوف. لا لا، ما عجبك ال outfit؟ ما عجبني، ما خيبك. ليش؟ والله outfit جميل والله. بالقبعة، انا جبت القبعة وال outfit هو مو جميل. والله مو جميل. ليش تقولي كده؟ ليش؟ شكلك مثل السمكة، ما نعرفش. مثل السمكة؟ لا لا، هذه إهانة. ما نعرف. لا لا، هذه إهانة. النظارات والوحدة. لا والله ما عجبك style. يا أخي حطيت شليغم ولا شليغم من قبل؟ ما عجبك style. ايش؟ خليني جبت هذايا الشميز. لقيتها في المزبلة، في المزبلة. نح عليك يا ولدي. ما عجبك style؟ ما عجبنيش والله. والله ما تعرفي والله. لا لا لا، نقعد ما نعرفش خير، يا ريتني ما عرفت. لا والله يا اخي ركبت شليغم، ركبت شليغم، ركبت شليغم. كيف ركبت شليغم؟ شليغم شليغم ما كنتش نشوف فيهم، توا حطيتهم انت en valeur. راني بنتبع، راني بنتبع يا اخو الحفر على بالي. لا والله ما عجبك style. لا والله، وشوفي شوفي شوفي، نحن بنتكلم عن جد. ارجع البس كيما كنت، ارجع البس كيما كنت. يعني بنرجع ماتشي ماتشي. ارجع. نرجع ماتشي ماتشي. وينو جو لامبر؟ مانيش مسلمة راه. شنو تضحك؟ انت تبحثين عن جو لامبر؟ ها؟ جو لامبر حاجة خايبة؟ لا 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 والله sérieux تحوسي على جو لامبر؟ لا باش نلوج عليه انا، بالطبيعة نلوج عليه. وينو جو لامبر؟ هذا حوايجه، هذا حوايج جو لامبر يلبس هكذا، ما عجبكش؟ والله نحكي sérieux. بالك عليه هو يطلع احسن. هذا عيان هذه، وش معناتها؟ زعما مجنون شابين ولا كيف؟ أنا قلت لك والله ما جبكش. قولي والله ما خيبك ما خيبك. والله انا نقول لك الحقيقة رؤوف، ما نحب. وشنو الحقيقة؟ وشنو هي الحقيقة؟ الحقيقة خايبين. تحكي بالرسمي انت؟ قسما بالله انا راني انا صريحه صريحه. بينحي علينا كش اخي، ما سخنتش باش الشميز هذيك السكر. كمل كمل، سكرك الواحدة هذيك. كنت ببحث عن يا اخو بابيون تاعي ما لقيتوش على بالك. كنت انا عندي بابيون ما لقيت البابيون. خير كي ما لقيتوش، صدقني والله. ليش كلام خايب يا فريال؟ ليش كلام خايب؟ اما تعرف شيء؟ شنو؟ انت قصرت في شيء مهم. شنو هو؟ normalement راك تلبس كاسكيت مش واحدة باش يجي ال look كامل. على ما عجبتكش؟ كيف على الشابو ما يجيش معاه هديه؟ لا هي خاطرها تجي، انت تلبس حاجات ما تجيش مع بعضهم، يعني casquette papillon مع هذه. ريق سبونج ريق. بوب سبونج. يزي عاد، يزي يزي فريال يزي. لبس مخده. يزي عاد فريال يزي، وش مخده؟ يا ودي برك شي طياشها nappe هذايا شدك. الهضرة تما ما عجبكش ال outfit، ما عجبكش الحطه، صح؟ والله يا رؤوف انا تعرف معليش. نقول الحقيقة مانيش معليش قولي الحقيقة، ما تكذبيش أهو. ما تكذبيش وما تكذبيش يا اخي. الحقيقة ولا شيء غير الحقيقه. صح، imaginez هاد ال look يا اخي وبزايد عليها وشنو؟ pâtisserie والورد ونجي نخطب. ما نعرفكش. اوه. ما نعرفوش، مش تبعني. ما في خطبه، ما في. ما في. علاه؟ يا ودي فما وحده بالشميز هكا يا اخي، تحكي بجدك؟ فما حاجة في مخك انتي. والله شميز غالية، والله غالية وشابه بزاف شابه، الوان هكذا. شوفي هادو الالوان، هادو من الالوان الشمسيه. توصل لك ركبتك هذايا. هذا style، هذا يا هذا style، هذا style، هذا style جديد. شوفي هذه تلبس يعني نلبسها بدون شورت، يعني تلبس شميز طوليه، فهمتي؟ هذه اللي ما فهمتش رؤوف، هذه اللي يلبسوا معاها كاس، عرفتها هما الناس اللي يلبسوا سروال يبدا طايح. فهذه تسترك يبدا سروال طايح. لا لا، هذه بلا، هذه direct شغل tellement طويله، فهمتي؟ ليه شوفي يا غير سروال. عجبك style؟ طول النعناع. خلاص صح، جيب زيزو، حاب نجيب زيزو. صح، نعاود نحي. ما عجبكش؟ ما عجبتكش هكذا؟ ارجع كيما كنت. هاتي هاتي. ساعدة. بعض. جبنا في لامبر لوج عليه 3 ايام، بعد عمل لي رجل نمشي نرمي روحي من ال cinquième étage ما يطلعش هذا جو لامبر. عاد يطلع هو جو لامبر قصة وهمية ولا يطلع هذا جو لامبر رسمته في خيالي أحسن. أنا ما حاجتش بيه جو لامبر، juste نحب نعرفه، نحب نشوفه، كهو ونعمل له كالفازة بتاع ايس كريم ايس كريم. محضرتها الجو لامبر. بالرسمي يا وجيه جو صبري شو. اي بالرسمي، انا يعرف كيف بالرسمي. فريق تنقصر، انا كنت نقصر، كنت امزح. راهو جاي جو لامبر والله سيدي. هكا احسن، هكا احسن. براسي ما عجبكش style تاعي؟ ما عجبكش style كنت لابسو دوكا؟ هكا باهي. هكذا باهي، ماتشي يعني ماتشي d'accord جو لامبر بالرسمي. السلام عليكم. تحكي مع الهواء ولا جو لامبر؟ لا لا والله عن جد والله عن جد. impossible. جو لامبر انت ايوه. والله طلع بالرسم. وش رايك؟ عسلامة. عسلامة. وينك، ça va؟ الحمد لله، وانتي؟ ال casque ما يشدليش مليح هكا. علاش لابس lunettes؟ جو لامبر يجي هكا. فهمتي؟ جولامبر. جولمبر جولمبر. جولامبر. لا، كانت تحوس، اسمع اسمع. جولامبر. تحوس عليه. كانت تحوس عليك. هي انا شالي. ايه. كنت بي اغزر، انا طلعت مع سريع. رؤوف live، قعد يحكي لي على، نحكي له انا على الصفات اللي فيا. casque. وهو يقول لي ما عندك درناش هكا كاع، جولمبر ماهوش مليح. وهو يقول لي نفس الصفات اللي عندك انت هما اللي عند جولامبر. اسمع. عاودي لي عاودي لي، فهمت. انت قديش طولك جولامبر؟ انا طولي، شحال الطول تاعو جولمبر؟ الله تاعو 200 262. 262 جولمبر. ما تعرفش قديش طولك؟ جولمبر. ايه. 262. تعرف. بالرسمي. شنو هي برجك؟ برجي. رجع لنا كالفازة تن. فازن. فازة، فازة. فزع الاخر. فزع الفزع. لا لا، وش؟ فازة فازة. الفازة الفازة. فازة. يعني تريدين طلب شيء، ديري هكذا. شنو هو برجك؟ نضرب في وش رات لك برجك؟ واش قلتي لي؟ برج كيف؟ برجك، برجك. برج كيف؟ برجي برج ايفل. جولامبر شبك ماسط وخاين، نستنى فيك. في بالك يبعثوا لي الناس الكل يقولوا لي انا جولامبر انا جولامبر انا جولامبر. عندك انا هو جولمبر، يحبوا يدوا انتهاك الشخصية هذه. والله شحال يتحوس عليا. كنت تحوس عليا صح؟ الايس كريم الايس كريم، تحب الايس كريم؟ ايس كريم هاي بالي اخرى هذه. ايس كريم، تشا ديري له ايس كريم، ديري فاضي له ايس كريم. شنو نحس روحي بورقبه يا. ديري له ايس كريم، ديري له ايس كريم. ديري شو ايس كريم. look look جولامبر. ايس كريم هذا. ليه اغل تحدي تحدي اسمه ايس كريم ايس كريم. إيه. ايس كريم ايس كريم تحدي هذا اسمه تحدي الايس كريم. اما هذا من جبداني شغل بوندا يا. شغل ستيك. لا شغل بوندا. تجبدني نجي غاد. نجبدك تجي. ايوا من خدودها يا، اسمع شغل تربولات. نجبدو لك. بريد بريد. انا تشرفت بيك يا جولامبر. ما انا تشرفت بك ايس كريم. شنو تعمل في حياتك؟ انا شنو نعمل؟ قطاره، نبيع لانقوات نبيع لانقوات. شي لانقوات؟ تعرفي شنو لانقو؟ نبيع لانقوات. تاع الذهب تاع الذهب. تاع الذهب لانقو. اللي يخدموا به ذهب، تعرفي؟ لا، اما نعرف ما ذهب. تعرفيش، خلاص ما كان. صيغ يعني صيغ. ولا بتغني. والهوية الهواية تاعي قيطر. سناتري سناتري يسنتر يعني يسنتر. هذا وش يدير جولمبر. وانت تعمل sport؟ sport. ايه. خطرة في الاسبوع، نهار في الاسبوع كي نكمل الهواية والعمل تاعي تاع لانقوات ندير رياضة. بي علاش حتى نواظر؟ علاش حاط نواظر؟ ايه. يا اخو ما نقدرش نسمع هذه haut-parleur، ها وشنو هذا؟ نحس روحي حياة واسمه هنا. Normal ولا؟ هم شوفوا عينيك يا جولامبر. ولا يعني اصبري شوف. عينيا. اصبري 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 شوف. خايب خايب. خايب خايب بالرسمي عاد. ليه جولامبر ماكش خايب؟ عادي كون واثق بنفسك. لا خايبين عيني، انا ماشي خايب، فاتشا فاتشا ديال البيخو. دينا واحد ايس كريم من الطريقة هذه. اسمع، غني لها غني لها ايس كريم، غني لها يا. قول هكا كنافه مهم. كنافة. ايس كريم ايس كريم. ايس كريم ايس كريم ترند هذا. والله ما بالي وغيرها. ترند هذا تاع تيك توك. ايه. عندكم في تونس العاصمة. فيديو فيديو ليه فيديو نزلته عمل تقريبا 17 مليون مشاهدة هيك. 17 مليون مشاهدة. ديرها ديرها. تسربي لي في الخلاعة جولومبر انا ما يخلعونيش ال numéro. اه. يعني نعرفوا برشا ناس الفيديو ما عرضكش. انا ما عرضني، ما عنديش تليفون. جولومبر يعرف يقيطر ويبيع لنقوات، ما عندوش، ما يعرفش الكتروني. OK. غني لها غني لها غني لها يا، غني لها ايس كريم. نسيت القطارة تاعي. معليش معليش، غير هكذا a cappella. خليتها في استوديو يا. ايس كريم. خليتها عند تي بيبي. عندي بيبي. جابها لي، والله ما جابها لي. شناهي؟ اش رايك؟ شقولك في جولومبر. شقولك في جولومبر؟ باهي جولمبر، باهي. ترى اقف. باهي. جولمبر، خلينا نشوف وين توصل لك الوحده. الوحدة توصل لي. الشميز. شميز. ايه. هذه taille صغيره، ما تحترطك على لا لا. بالك. بس انا كنت لابسها ما جاتنيش، فاهم؟ انا قلت لها بلي تاعو، قلت لها بلي تاع جولومبر ماشي تاعي. ايه، تاعي هذه. ايه. راك حبيت تشوفيها وين توصلني؟ ترى؟ ها. عندك. حلو. ما انت قداش طولك يا رؤوف؟ رؤوف لازم ماشي. وصلت له رقبته رؤوف. مو شو يا كان هو متر 62، انت قد ايه؟ 62. انا متر، هو 62، انا 72. هو 72، انا 62. هو الشميز جاته اطول. نعطيها له ولا؟ معناها هو انت اطول. هو 72، انا 62، متر 72 هو وانا متر 62. اوكي. شكون خير؟ تبان واعر انت. هلا تبان واعر. ما شك. ايش معناها واعر هي؟ بالي كتبوها لك هذه، قريتيها؟ واش قالوا لك؟ قالوا يبان واعر. ها، يبان واعر. قالوا لي بان واعر، وقال لي راهو غني. قالوا لك بلي غني إيه؟ غني. لا لا، غني. اه، غني وقال خدم. غني زعما. ايه. ما انت عندي برشا فلوس. هاي. ونعبك قيطاره يتخلص فيا. انا والله حبيت نشوفك خاطر تشوقت نشوفك. شوقتي؟ تشرفة بيك، ايه والله شوقني رؤوف. شوقت. اه، شوقك هو شوقي. إيه. وش رايك في جولومبر انا نمشي شوقي. وش رايك؟ رائع، اوه. وش قال؟ حلو؟ رائع رائع. رائع، قولي. عجبك. والله بصح معليش، صح، شكون احسن، جولومبر او انا؟ ولا ايس كريم؟ ولا ايس كريم؟ ايس كريم. ايس كريم. ايس كريم تما انا. إيه. تما انا. اسمع، تشري lingot. اه، ما يشروش هذوما، ما يخدموش كاع يتي. تشري lingot lingot. لا لا. لا تزوج لك. ما عرفتش معناها. غالي، برشا lingot. فلوس. lingot برشا فلوس، يجيب ذهب. برشا فلوس، برشا فلوس. ما تشريش خلاص. ما لا. نعرفوش معناها، نعمل بيه. طيب، وش رايك يا اخوان، انا وياها في ماتشي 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 ماتشي، وش رايك؟ ايه، جولومبر بالاكار. وش رايك؟ ها. وش رايك outfit انا وياه؟ سبحان الله، زهرة، سبحان الله، زهر يا اخي. انا راني بالاكار. قول والله. كاين واحد انت الشخصية تاعك بعث لها في انستا، قال انا جولومبر كذا. قول والله بانش كيبان. شحال من واحد؟ انت ياك شخصية يا 10 ولا قد برشا. والله. 10. شحال من واحد؟ يقول لهم بلي انا هو، يقول لهم بلي انا هو كلهم جولومبر. يقولوا لي انا جولامبر، انا جولامبر. يقول لهم بلي انا هو ماشي هما. ايه عرفتك، c'est bon، اما ما ريتش عيني. خلاص، دوكا لا تعينك. ايه. انا هو جولومبر. خليني معاه، اسمع اسمع. خلاص، هو جاي. اسمع، هي فيرساتشي قالت لي يا اخو. او السحلي وش فيرساتشي؟ هذه فيرساتشي، ما باليش وش فيرساتشي، وش فيرساتشي كي دايرة؟ ريحه كاع ما كنتش فيها. بارفان. وش بارفان؟ بارفان فيرساتشي تنا. فيرساتشي ماركة ماشي بارفان. marque de parfum. إيه، ماشي ما تخدمش غير البارفان، تخدم التريكوات. هو قال لي شنو البارفان تاعك، قلت له البارفان تاعي فيرساتشي. والله ما دارتها وش والله نجيبها لك. لا لا، ما كنت معاه وقال لي. نجيبها لك اصلا. لا لا. قلت نجيبها لك. دايرة. جيبيها راح. دايرة فيرزاز. يا لينا. دايرة فيرزاز فيرزاز. تكذب يا فيرساتشي، والله فيرساتشي، مانيش نكذب، علاش نكذب وش عليك؟ مكتوب تحتها؟ مكتوب فيرساتشي فيرساتشي. فيرساتشي فيرساتشي الحقيقية. فيرساتشي فيرساتشي، وين شريتي هذه؟ بس عادي. بو ما عطيتها تونس. يا لينا سابقة. اتات لينا زعما. حقيقية. اباك جولمبر ما يعرفش، نعرف يا العوطة. لينا. عطرجي قولها بيتها تاع وانا مغويتي. ربي تاعت خواتها. ماني باش نقوم انا نمشي نجيبها ونجي، لحظة. نحشم تخبطوا معاه. اي راح تجيبها وتجي شلا والله ما هاي لك تما فيرساتشي خدم قرعه هكا. ورجو. تبان فنجان. والله فيرساتشي كب ساعدك. هاي تبان فنجان. عرفت ادخل ها. وين مخدوم هادي؟ في سوسة. ايه، هو الباكو نتاعها. ورجو. هذه الوحدة البرانية، لا. اكزيستي. هذه البرانية. اه فيرساتشي هذه تاع سوسة. لا لا، دي coffret. boîte يا أخو. coffret. كب ساعدك. كيف ساعدك قالت لي. لا لا، فيرساتشي. والله فيرساتشي حقيقيه. اقرا لي بصح، اعطيني نقرا اسماء. مكتوبه. لا لا، تبان فيرساتشي. صح. يا غلي وجهه برك تاع فيرساتشي. صح، مشي، لا صح. صح، كاينه منها، عندك الحق. شابه شابه، تريح مليح. والله انت واش دير يا ولا والله ما اكتب في الجوجل فيرساتشي turquoise تخرج. اسمها فيرساتشي؟ توركواز. تيركواز ما عندناش هذه حنا. ايه. وريها وريها. روان. سوسة. شنو هذيك؟ هذه؟ ايه. بارفان اسمها ديور، ديور كيما فيرساتشي، اسمها ديور ديور. ترى دورها. تعطيك تشميها، افتح افتح لها تشم. ترى اعمل خدشة. لازم ادي لها قوة، لها تشم، شمي مليحة. خايبة. خايبة. رائحة المنحرف النرجسي. منحرف نرجسي، اكيد دارت هذيك تريح واسمه فايحة قاعد فيرساتشي زرقاء. يا حسرة عليك، يا رؤوف هزوا عليا، ما عجبنيش جولامبر ولا سميها. هذيك رب. هذيك كي ديريها تولي فايحة، ماشي باش تولي تريحي مليح زعما يا حسرة عليك. وكل ما ديريش ريحة تولي تريحي مليح، كي ديريها والله تولي ليه. فايحة. اسمعي، ما تحكيش معاها هكذا يا اخو، هضره عيانه. دقيقه، ما تدخليش روحك في رياض، دقيقه، ما تدخليش روحك، اليوم نقلبها، دقيقة في رياض، ما تدخليش روحك، ليك رجعتها يا اخو، زعفتها. قلت لك هزوا عليه. هزوا عليك، d'accord. هزوا. اسمع، احشم يا اخو، بالك تحكي معاها هكذا اخو. هزوا، هزوا. بالك تحكي معاها هكذا يا اخو. اسمح لي يا اخو. اسمعي، فيرساتشي هذه مليحة. والله مليحة، كل ما نعملها يقولوا لي شنو هي عاملة. ما شميت كي جيت، ضربتني ريح، تبان عندك واحد السمانة ما دوشتي. يا حسرة عليك. ها تو تريح مليح. كنت ريحتك انت تشم فيها. لا لا، ندير ريحة، عندي العطر صح. عطر الموتى يعمل فيها. عطر الموتى. خلاص. ندار معاه يا اخوي با. لا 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 لا، خلاص يا اخو، خلاص خلاص يا اخو. ندار خلاص يا معاه اخو. يا أخو. خلاص خلاص، ما عجبكش ما عجبكش، خلاص هاي ما عجبكش. flop. flop. ايو ايو ايو. ايو ايو. شو عندي بالاسبانيولية يا اخو؟ أخو ايو. معصرينا. ايو ايو ويه يا قالت لك ايو ايو ايو، انت ايو ايو قيو، قالت لك قيو قيو قيو. وش معناتها ايو؟ احكي معايا بالعربي. ما معناهاش، مش منك، من الكروت اللي لابس. شو هذا؟ يا رؤوف يا رؤوف. لا لا لا. تعرفها والله ما رفينا. كاين منها يا أخي. اسمع. تهضر معاه. يقول لك رضينا بالهم والهم رضى بينا. رضينا بالهم ولا هم رضا بين. قول والله. ايه، في رضيت تونس بين. نقولوها. وش معناتها في هذه؟ تونس وين يخدموا الفيرساتشي؟ رضينا يا ولدي ما هيش من تونس. منين؟ جاتني cadeau. منين جاتك؟ منين جابوها لك؟ من المانيا يا اخو، من اسبانيا، قالت لي عندها خالتها في اسبانيا. لحظة. الالمان. لا. خش بيك. confirmer لهم يا اخي. لا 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 لا، خلاص يا اخو، تهلا تهلا. فهمنا. من ايطاليا، مكتوبة made in Italy. made in ايطالي. made in Italy made. انا بالي made in تونيزيا. يا ولدي made in Italy، شبيه؟ مولودية يا اخي. made in سوسة. لا لا يا اخو، ولي خسرتي مع شغلك. والله يا اخي. والله يا اخو. معليش تها كان نسمع برك منها يا اخي. روح يا اخو. dérangeاني يا اخي. روح روح فرار روح، بالرسمي، في ريال. ايش بالرسمي. رايكم يا اخي؟ خايب، قولي والله ما درناش ما اياه. إيه، شنو؟ شنو؟ يغزر يغزر. لا لا، احكي احكي، ما بيش معني دير casque. اه ما يسمعش. ما يسمعش. شنو هذا اللي جبته؟ منين جبته؟ باش كنت نمشي برا لقيته وجبته. زوز ورحل. جبته. أوه. يا جولامبر. اوه. بساعدك. ليش ما ما تعرفش توصف. قصدك يا. بالرسمي ما تعرفش توصف. شغل بعت لك اوهام. رسمت حاجة أخرى. شغل رسمت لك زعما ورده وخرجت طوبه، فهمت فهمت، نحي يا اخو باكي بانيوني يا اخو، حمار انت. ها ما باش بلي منا تمشي، مانيش مبان يا. خلاص، خايب خايب. خايب يا روح. كش يقولوا هذيك؟ يرفض ولا كش يقولوا؟ يا يشطب. يروح يشطب يشطب. يشطب جو لامبر. يشطب. حشمت البارح. قالت لي يشطب يا خايب. اه واحد يضرب شوية قيطاره. غايروح بك شو حيدير؟ حيروح يالف عليك اغنية ونطلقها على التيك توك. يطلقها على التيك توك واسمها آيس. زعما ايس كريم. ايس كريم مليحه. ايس كريم، فاهم؟ خاطر. والله اوقات ضامر اوقات صامت، ما فهمتش. قالت لي زعما قالت لي دير كل خرا. بالرسمي. عندها كان يقصر، قالت لي خطره انت خطره هي. يقول هذه هي الدنيا، كل نهار لمن حبيتي، كل يوم مليحه، نهار عيانه، نهار خايبه، نهار مزيانه. إيه. انا اخر الدنيا تقول هكا. ما شوفي. يا أخي علاش سماوك جولامبر؟ قالت لك علاش سموك جولامبر يا ما باليش، شوفي معاهم. كان دوك نفهمك. قولها احكي لها، هو يعرف l'histoire يا نقصر مع احبابنا تاع منا يا. انت تعرف تحكي. ورينا الاغنية تاعك. كبر كل شيء. طب باش يحكي لي histoire تاع السلطان العثماني وجولامبر. ما نحكي لك. يعني نهضر هادو. لا ما فماش حكايه، لا والله ما فما حكايه. كحولاش. تحكي. لا والله ما فما ورايح. حكاية. اسمع. والله ما تحكي هاي. روحوا، اسمع، قالت لك روح لتونس، نتلاقاو في تونس. انا ايه. ما قلتلاش بلي حنا عند خطره واحدة ابي. ها. كيفاش؟ اش قال؟ عند خطره ابي. قال لك نجي. كنا نديرو يا كنا نديرو footing. بارين. بالرسمي نقول لك حاجه، بالرسمي. هذا. كان وحده جارتكم جيت عندها à pied. راه عنده وحده à pied. نجري. footing، فهمتي؟ يدير sport وما طون زعما راح. تشتغل من الحدود، ما خلاونيش ندخل. ما خلاهوش يدخل مسكين، ما نسى ال passeport تاعو. جواز السفر. جواز السفر نساه، فهمتي؟ تحبي يدير على جالك، يدير على جالك. نشوف غير من الحدود الوش. لا، انا نحب حد يجيني كان ليا انا، مش من واحدة لواحده. خاطرك. قالت لي زعما نحب واحد يجي غير لي انا، ماشي كاع نساك، فاهم؟ انت تحب تروح ليها غير هي. انا نروح، روح ليها غير هي يا اخو. خلاص روح ليها. خلاص باش نروح بال moto يا اخو، بصح يجي معايا. footing. علاه؟ تروح وحدك باش تريحوا كيف كيف، واش ديروا؟ تريحوا انت وياه برك. لا يا اخو. ها؟ روحوا للبحر يا اخو. ما نجيش انا معاكم نريحوا كاع في ثلاثة، صاحبك ذاك اللي كاع راه كاع القوسطو، ما نجيش انا نعوم معاكم، نخرجوا كيف كيف. قول جيبي صاحبتك. جيبي صاحبتك نينا اللي كنتي تعيطي لها دوكا. تسبني. قالت درت. انت هكا لوكك، هكا لوكك. وهكذا لوك، هو عنده اصبريش دقائق. بدل. يروح ويجي. لا، راح نشوف، راح نجيب خمجه تاعك deuxième. ها ال look deuxième. مش حتى lunettes فوق وذنه. اه. في وذنك ما تحسش بها، حط فوقها lunettes. صار بالرسمي هذا لوكو. هذا look deuxième يا اخو. قالت لي lunettes فوق ودنك، ما ماشي فوق ودني، هنا برك. وشاريها جديده، مازال ما لبسهاش. ما لبستهاش، هذه بتيكي شريتها من البالا تاع بوماطي، يبيعوا بالميزان الحوايج، ماشي بكل وحده prix تاعها. وش رايك شقولك؟ اش قولك فيها؟ واو. بالرسمي. شكون خير، هادي ولا هادي؟ الزرقاء خير، اهون. زرقاء خير، ربك اللي جا زرقاء، الزرقاء دي انا في زوج à carreaux، انا وين كاين carré تما. بس carreau، وعلاش انت شبيك على ال carreau؟ نحب carreau، ناكل بيتزا carrée، وين كاين كاروات راني تما، même carreau تاع الطاقة نخرج من carreau، المهم carreau عجبك الحال، نحب نلعب ضمة parce que فيها كاروات. Carreau. ممكن نلعب فيفا، نلعب X carreau، نحبس X carreau، عجبها الحال، ما فهمت والو، عبال ما فهمت حتى كلمة. فهمتك، تقصد كي تلعب ال Play تنزل ديما على ال carreau. يا ننزل ديما على ال carreau، من داك نطلع عليها، من داك ننزل، من داك نطلع. Carreau carreau. نلبس ال look هذا ولا هذا ولا نروح كاع؟ ما تروحش، اقعد في الدار. نقعد في الدار، غير الضحك معاه مسكين. يعني دبشك الكل carreau carreau. اه. دبشك الكل carreau. Carreau، اه. ما عجبش الحال. انا ما عندي شيء carreau. خلاص نلبس الزرقاء ونجي يا اخو، ما صغير هذه، حنطرطقها عبا. قول والله هذه صغير عليها، اصبر شوي باش يكون فيهم، هذه صغير عليها. Carreau، ماما دي carreau. انت ايش تحبي انني نشوف هذا اللي لابساته؟ ايوا. بوطويل. بوطول كيما انا يا اخو، بوطويل بوطويل هي. بوطويل. انا مش دبشي الكل rayé، عندي زوز ثلاثه، مش كل شيء rayé. لا، غير زوج ولا ثلاثة اللي مستطيل. ايه. لبسي carreau كيما انا. باش لا. باش تقولوا matchy matchy. نقولوا matchy matchy انا وياك. والله ما عندي carreau. ما عندكش كاع؟ نجيب لك. ما عنديش، démodé. غدوه هبط بوم عطيه يجيب لها. نجيب لك من البالا تاع بوماطي. غدوه يروح يدي مع بالا يرفد ويجيب لك. ميزان يتباعوا كيفاش بالميزان. هذايا بالا؟ كيفاش الميزان؟ بالا اللي يرفدوا بها ال ciment. الكيلو بقداه؟ كيلو 10 دينار. كيلو قم تجاول. بالاورو قداه؟ بالاورو 10 اورو. 10 اورو برشا، 10 اورو. برشا، كيلو قم تجيب 10 اورو. لين الخسارة. ها. 3 اورو برشا فيها كيلو هذا. 10 كيلو عباك شحال من وحده هكا. كيلو ايش فيها؟ 1000 حبه. تخسر فلوسك. 1000 حبه، 1000 قم 3 تجا. اورو. 1000 قم تجا يا ربك في السوق قاعدين بالك. 3 اورو ما اكثر. négocier معاه كله. 10، انا قلت لك شحال شريت، 10 اورو 1000 قم تجا. 3 اورو ما انا شحال شريت ما قلتلكش ولا انا مانيش نعمل مبيع دوره لك. ونجي، نعمل دوره ونجي. تعملي دوره وتجي. هذا عيانه هذه هذا عيانه. عرفتها كي ما تمشي نبيعش البوتيك كشينا. ما يعطيك شاي تقول له نعمل دوره ونجي. تلبسي قماجه تاعو بالعرق normal. لا ماشي فوحه. خاطر عرق عشان برك، ماشي حاجة نفع. خاطر كاروات، ما نلبسش كاروات. تحبيش كاروات؟ لا. نجيب لك قمجه مستطيله فيها مستطيل. عندك rayé؟ اي جلبس rayé. نلبسها ونجي. بدل ايه. لا باك انا فوق المسرح واقع. ايش معناها؟ لا قلت لك ما عنديش مستطيل، عندي غير carré، عندي غير à carreaux. مو عليها الكاروات. ما مخك جبهاش. كاروات. جيب crayon يا. هاد نديروها مستطيل. خلاص ندير مش وقتها. ما جبتكش à carreaux. لا، نحي الشابو. لازم شابو. انا نرقد هكا، جي هكا. اه. نشوف راسك carreau. انا جي هكا ما نقدرش زعما عشان ما تنحى كاع ملاصقين، المواضر ما يتنحاوش، هذا ما يتنحاش، قام جا كيف كل jamais لعبة. بدلته. كل comique. ما نقدرش ينحيه ليه؟ لا بالعقل بالعقل يا اخو، يا رب بالعقل بالعقل يا اخو. باش نحى باش نحى مليش قوي. انا داير له لصقته قبل ما نلبسه. لا ما عنده راس بيطه خيطوه له مع راسه. صح او مع او لاصق مع اللحم ما بقى متجاديه. سنيك هكا، خلينا نشوف سنيك. سنية انا carreau. dentiste. لا ماشي إيه. carreau، جو carreau هكا ماشي هكا. لا. فهمتي. carreau في قال لي carreau. لا هذا ماشي carreau هكا، carreau رقيق شغل رايح. مخك carreau. مخك carreau. carreau يا زلمة. اسطوانة تعرفيها؟ اه اسطوانه. تحب اسطوانة وقيلا اسطوانة مليحة. دير راجل. اه. مقروضه معناتها. مقروضه. احنا ما نقولوش اسطوانة، نقولوا مش قلت لك؟ المربع مقلوب نقولوا له مقروضه. مقلوب تونسي. مقروض. مقروض. ايه. كيف مقروض هذه؟ مربع ومقروض. كي تجي لتونس نجيب لك كيلو مقروض. ونحب ناكل مقلوب، انا مقلوب تونسي. مربع مقروض. على بالي فهمتك بلي قلتيني مقروض. ما تخلصيناش واحد شاباطي. واحد ملاوي. ملاوي شاباطي نجي. انت ما تجينيش يا ولدي، شنو نخرج معاك هكا؟ لا يا رب. ليش؟ انت يخسر له الطفل شو عامل في روحه. لا مش خايب. خايب. كلونه. كلونه. اسمع انا هذيك اللي يديروها هنا في كيف يدير بلوطه ناقصك كان في وجهي. هذيك، والله ناقصك كان هذيك. اه. ناقصك كان هذيك. بدلها هكا. بتضحك فيها. ضحك. خصني بلوطه هذيك اللي هنا. راك تشوفيه داير بنتوره في وجهي قلت لي clown. راك تشوفيه مبنتر. والله ناقصك. ما ناقصني تسمى ماشي clown ناقصني. انت جولمبر خيبت امالي، ريت امالي كانوا هكا. إيه. طاحوا. طاحوا امالك. امالي طاحوا. شحال من امل؟ اموله. شحال امل؟ 10 امل. 10 كل امال وحدها. كيف طاروا مسيرة نقول لك كيف طاح. ما يش فاهمة يا. والله عارف واش رايك يا اخو؟ دقيقة دقيقه، واش رايك فيها يا اخو؟ هاي لا يا اخوي سو انتيك فريال فريال ايس كريم. ايس كريم ايوه، واش رايك؟ اسمعي اصبر قالت لي مقود نحشم بيك. كيف ما نجيش تما راك تشوفي ياكلون. ايه نغيروا اللبسه، نغيروا ما ايوا ما يتنحاوش حوايج اصبر هذا. اصبر، شوفي فريال هو احنا للحقيقة نديروا له relooking، جولمبر. relooking، relooking. رؤوف ما تكذبش عليه يا رؤوف. قلت لكم اسكت. ما تكذبش عليه. انا قلت له رؤوف راني نحب نشوفه اكاها وما قلتش حاجة اخرى. قلت له نحب نشوفه، تحبيه. ايه كهو، علاش تجي تقابلني؟ ولا relooking يا نشوفك أخو، ولا هكا من نديروا الكاميرا relooking. خاطر افهم. هو يحكي عليك بالباهي. هو كان يحكي عليه شكرك بالباهي. برشا برشا، طلع يطز يشكر برشا حسيت. كهو عاد انا حبيت نشوفك par curiosité. شفتيني دوكا خلاص نجي. خلاص. نجي لتونس. لا. ايجا انا يا رؤوف يا كبسانتك. يا رؤوف. وشنو؟ ها؟ تسمى ما نجيش. مرحبا بك. مرحبا بيا. انا قلت لي ما تجيش كلوني بياني. هضره عيان. ها؟ هضره عيان. راك تحرشي بيا. اوه يا جولمبر يكب ساعدك. كبسعدي. ايه. انت مش قلت لي انا clown ونحشم بيك. انت ما فهمتش يا وخاي. خلاص ما درناش عباك. لا، راح لا، يمشي. لا، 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 ما لا، تادي لا، تعيد لا، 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 راح يمشي يحشم على روحك. ما تحشميش تي على روحك. تغشش. ولا تغشش فريال تغشش. طز. المهم مشي. شنو هي هذا اللي جبتهولي يا كيف تسمع قلت لك؟ لا بصح زعف فريال والله زعف يا. قلت له ايه انا. او تغشش فريال او تغشش. ايه خاطر انا نحبش علاش نشوفه منين نعرفه. مش عندي.